معلم يا ميت اهلا وسهلا بالمعلم، يا ميت اهلا وسهلا، نور لاوش بوجودك. تفضل عود معلم. شوكولي شواربك، شو لساتك هون؟ لا طلعت ورجعت، تهمة ثانية ابي رافع علي دعوة سرقة. دعوة شو؟ سرقة. سرقة شو؟ لك احتجنا 10,000 ورقة، سحبنا الدرج واخذناهم على اساس ما في رزق مقسوم. ايه. راح المغضوب رفع لي دعوة. أبعك شو بدك تساوي؟ إيه وينك يا رجل؟ طلعنا لبرا دورنا عليك، إيه ما حدا بيعرفك. لك شو مفكرني مايكل جاكسون؟ أنا كل ما عارفين بيطلعوا 10 15 واحد على مستوى القطر كله. لك قلنا بنعمل لك زيارة. لك إيه ما عندي شيء ينسرق أنا. لا يا معلم أنا بدي سرقة. إيه سرقت اللي نفضك، ما راح تسرقني. سميح. نعم معلم. قوم اجلي. علي. أخي.